جمعية أفراح طنطان للطرب الحساني تأسس يوم 3 ماي 1993 بطنطان، وشاركت في جميع دورات موسم مبقار في طنطان منذ سنة 2007 إلى حين 2025 الدورة 18، وتخطاوا فيها العديد من الفنانين أبرزهم الفنان والأستاذ سالم ديحان اللي كان حاضر من بين المشاركين في النسخة الأولى لموسم الشيخ محمد لغضب لسنة 1976. وتتكون مجموعة أفراح طنطان للطرب الحساني حاليا من عدة فنانين أبرزهم الفنان سالم ديحان والفنان الغزال فضيلي رئيس المجموعة والجمعية، والفنان والعازف جنحاوي لغضف والعازف زيدة هرواش والفنان ويسي عبد الله. جمعية العبور للفن والتراث الحساني في طنطان يترأسها الفنان العيساوي حسن والمطرب المتألق الشاب سعيد حمسودية والعازف المحترم مشكور الحسين والعازف القدير لغضف بوفوس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الغزال فضيلي، رئيس جمعية أفراح للطرب الحساني. احنا اليوم تواجدوا موسم مبقار للنسخة 18 تحت الرعاية السامية لصاحب الجلالة الملك محمد صاص نصر الله. بغينا اليوم إن شاء الله نعرفوا خيمة ينقال لها خيمة أزاي وزوان، معناها عن خيمة خاصة بتعليم على